وادي الريد نمره 11. يبقى دول النقطتين بتوعي. هاجي ميديال بقى، ده الفيس ده ميد كلافيكولار لاين، وهعد هجيب دي الفيس سبيس اهي نمره 5، وده الايت، واللي بقى مثلا 6 و7 الايت تخص كوندرال جاكشن. لو وصلت دي كده وكده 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 يبقى دي از ماي تروب. خلاص؟ هاجي تروب اريا دي واروح ماسحه الهيصه دي ومكبراها لك عشان اوريك هعمل بركاشن ازاي. كل ده كده، والمتوازي المستطيلات اللي كان عندي ده انا هاجي اكبره لك بهذا المنظر. يبقى كده 9 وكده 11 وكده 5، يبقى طالع لفوق شويه وكده 8. وادي تروب ايه. هعد ازاي؟ الدنيا عاطل. هقول لك تعد ازاي. نفس الحكايه. ايدي على السترنم هتنزل هنلاقي الانجل اوف يو. همشي معاها كده الاقيها ماسكه في انهي ريم؟ 2. يبقى اللي تحتيه سكند سبيس. هعد ادي تاني سبيس، اللي تحتيه عدود تبقى 3، اللي تحتيه عدود تبقى 4، اللي تحتيه عدود تبقى 5. اخش 100 كلافيكولار لاين. اول نقطه دي عندي ادي اول نقطه. خلاص انا كده في الفيس انتركوست سبيس. الريم اللي تحت ايدي على طول هيبقى ريم نمره 6 مش عايزاه. هنزل تحتيها يبقى ريم نمره 7 مش عايزاه. هنزل تحتيها يبقى ريم نمره 8 واخش 100 السنه واحط النقطه الثانيه. يبقى كده جبت النقطه دي. مش هشيل ايدي من على ريم نمره 8، هفضل ماسكه ريم نمره 8 في ايدي وماشي عليه ماشي عليه الى ان اصل فين؟ 100 اكسلري لاين، واروح نازل الريم اللي تحتيه يبقى دي نمره 9. هفوت اللي تحتيه 10 مش عايزاه واروح نازله اللي تحتيه 11 واحط النقطه بتاعتي كده. لو حضرتك جيت تعد لي 9 و11 من هنا مش هتعرف، ولو جيت تعدهم من هنا مش هتعرف، لان في الميديال هنا كله بعد 8 كله بيبقى لازق في بعضه. مش هتعرف تجيب 9 و11. فانا اجيب 8 وامشي مع 8 لغايه ال 100 اكسلري لاين واعلم على 9 واعلم على 11. يبقى عرفنا ازاي نجيبها؟ يا حبيبي انا بقول لك تعرف ازاي. الامتحان ده وضع مختلف. لو قال لك علم يبقى علم، ما قالكش علم بايدك هتوري له كده وكده وكده. يبقى دي الستروب اريا ومتفقين انها لازم تبقى ريجل. How am I going to percuss؟ لو انا عندي ماس جايه لي من هنا من اليمين عامله لي ضلمه كده، وماس جايه لي من الشمال عامله لي ضلمه كده، وماس نازله لي من فوق عامله لي ضلمه كده، وماس جايه لي من تحت عامله لي ضلمه كده، اخر حته هتبقى ريجل فين؟ That is why I'm going to start my percussion from the center. عشان اطبق اول قاعده. يبقى اول قاعده بتقول لي I start from an area which is rhythm. فلو جالي ضلمه من فوق ومن تحت ومن اليمين والشمال اخر حته لازم تبقى ريجل اللي هي في السنتر، ولذلك انا هبتدي من السنتر. طيب لو انا جايه لي ماس من فوق او من تحت، الماس هتبقى ترانسفير. يبقى اول حطه لايدي هتبقى ترانسفير. هحط ايدي واخبط في السنتر واتاكد انها ريزم، واروح طالعه فوق مخبطه واشوف في ضلمه جاي من فوق ولا تحت ولا لا، واروح نازله تحت مخبطه واشوف في ضلمه جاي من تحت ولا لا. خلاص؟ ده فوق وتحت. عايزه يمين وشمال ينفع هتبقى ايدي كده، اروح عاوزه ايدي عشان اطبق القاعده الثانيه تبقى بارل للبورد، واروح مخبطه في السنتر متاكده ان هو ريزونانس، واروح جايه شمال العيان ومخبطه واشوف في ناس جايه من الشمال ولا لا، وجايه يمين العيان ومخبطه واشوف في ناس جايه من اليمين ولا لا. يبقى بركاشن اوف تروب اريا، ايدي في السنتر بخبط، لازم اطلع لفوق اشوف في دمس ولا لا، وانزل لتحت في دمس ولا لا، اربط صباعي سنتر ريزونانس، واجي يمين اشوف في دمس ولا لا، واجي شمال اشوف في دمس ولا لا. ويجي لك السؤال الشهير وات ار ذا كوزز اوف دمس ان تروب اريا. لو انا عندي دي تروب اريا، ماس جايه لي من اليمين هتبقى ليبر، ماس جايه لي من الشمال هتبقى ليه، ماس جايه لي من فوق هتبقى لانج او بلورال ماس او بلورال افيوجن، ماس جايه لي من تحت هتبقى كانسر كولون او كانسر ستومك. حفظت؟ ما حفظتش، فهمت؟ خلاص؟ يبقى these are the causes of dullness in throat area. وعرفنا ايه اهميه throat area وهاو تو بالكاسر وايه الكوزز اوف dullness فيها، ونخش على نمره 3 في البركشن. Number 3 we are going to percuss for ascites. And percussion of ascites is very very important. ما حدش بيخش على حاله abdomen وما بيتسالش how to percuss for ascites. وعلى فكره ascites بتتكتب بحرف الاي مش الار. ascites مش ascites.
اوكي؟ اسايتس. percussion of ascites احنا تقريبا قلنا how to percuss for ascites. اولا how to detect the presence of ascites. I do have 3 methods. الميثود دي بتعتمد على الاماونت of ascites. يا عندي minimal amount كمية صغيرة قوي، يا عندي moderate amount، يا عندي huge amount. عادة لو قال لك percuss for ascites يبقى هو عايز المودريت اماونت، ودي اللي انا ببتدي بيها. المودريت اماونت دي بجيبها بالبركشن بطريقه اسمها شيفتنج دان. ايه هي الشيفتنج دان دي وازاي هعملها؟ انا قلت العيان وهو نايم الاسايتس بتاخد حرف اليو شيب. هعملها على نفسي الاول عشان كلكم تشوفوا. يبقى انا جوينت تو ستارت لازم اجيب الابر بوردر بتاع الاسايتس والسايد بوردر بتاع الاسايتس جايين يا شمال. لازم اشوف ايدك اتحطت اول ما اتحطت في الميدل لاين. حطيت ايدي في الميدل لاين، مش هتيجي من فوق قوي لان انا قايله ان الليفر هنا نورمالي بتاع 3 فينجر، فين 3 4 فينجرز واحطها في الميدل لاين فوق الامبراج. وهنخبط طبعا لاين الكاشن اللي تحت ايدي على طول اساس الاقيها ريتم، وهنزل لتحت الاقيها ريتم، وانزل لتحت الاقيها ريتم، وانزل لتحت ممكن الاقي ضلمه. يبقى ده اساس لقيت كده ضلمه. اوكي؟ طيب عايزه اجيب السايد بوردر ينفع تيجي من نفس المكان الضل؟ اول قاعده بتقول لازم تيجي من اريا مش ايد، يبقى ينفع تيجي من نفس المكان اللي كان ضل. لازم اروح طالعه بايدي فوق تاني واتاكد ان دي ريزونانس، واروح مطبقه القاعده الثانيه صباعي يبقى بارل للبول، واروح لافحه صباعي كده بقى بارل للسايد بوردر، وابتدي انزل بقى يا يمين يا شمال. ريزونانس جالي ضل، جات لي ضل هعمل ايه؟ كلكم بتوع يمين نقلب العيان الناحيه الثانيه. سوري لقيت ضلت هتكمل كيد بلان. يبقى ده طب ما هو كله هيطلع ضل يا دكتوره. ما انا عارف ضل الى البلان. خلاص وصلت للبلان، في البلان ضل. هنيم العيان على الاوبوزيت سايد، اقول له نام انا بعمل يمين، نام على جنبك الشمال. الراجل هينام على جنبه الشمال، هستنى نص دقيقه او دقيقه. لو في ميه عندي هتروح نازله تحت، وشويه الهواء اللي موجودين هيطلعوا فين؟ في اعلى حته اللي هي فين؟ في البلان. هروح مخبطه اللي كان ضل بقى resonance. This is called shifted from dullness to resonance. يبقى this is shifting dullness أقسم بال20 اللي دي is aside. طبعا انت لازم تكون ذكي وعندك فطنة. لو انت عندك ليفر كبيرة هنا ما تجيش تفركس الناحية دي، تفركس الناحية الثانية. لو عندك سبين كبير هنا ما تفركسش فوق السبين لانه هيديك dullness، تفركس الناحية الثانية. ماشي؟ فابعد عن الاورجن الكبير عشان ما تضايقكش في الفركسة. كنت متوقعة انكم هتسألوني ليه يا دكتورة ما بنقفش عند اول ما نلاقي ضلت وليه بنكمل لغايه الفلاش؟ ما احنا ممكن نقف هنا بدري ونقلب العيان. ليه؟ لان حضرتك ممكن تكون كميه الميه اللي في البطن كتير. طب لما تبقى الاسايتس كتير بيبقى كميه الهواء صغيرين محشورين هنا فوق وهو نايم بيبقوا في الحته دي. اوكي؟ لما اجي اقلبه انا كده جبت خلاص الابر بوردر وهو نايم، وقفت هنا وجيت لوحت صباعي وخبطت، وقفت بدري لان كميه الميه كتير والهواء قليل، فوقفت بدري خالص هنا ما نزلتش لغايه الفلان. هقول له يا حماده من فضلك نام على جنبك الشمال يا حبيبي اليمين. بصوا انا ما وصلتش لغايه الفلان، كان وقفت بدري. شويه الهواء الصغيرين اللي كانوا عندي لما هو اتقلب كده هيبقوا في اعلى حته، اعلى حته اللي هي فين؟ لما اتقلب فين؟ في الفلان. اوكي؟ طب انا ما وصلتش للفلان، كان وقفت بدري اول ما لقيت ضل. حاجه خبط الاقيها برضو ضل، اقول لك لا دي مش اسايتس دي مات، بينما اكيد اسايتس. امال ليه بقت ضل تاني؟ لان انا وقفت بدري ما كملتش لغايه البلانس والهواء قليل، فلما الولد اتقلب شويه الهواء القليلين طلعوا في البلانس، لكن مش جايبين ايدي لان ايدي تحت هنا، انا وقفت بدري. اتفهمت يا جماعه؟ فلاش سؤال. مين اللي قال سؤال؟ انا سؤال ليه؟ ايه اللي انتوا مش فاهماه؟ شويه هواء صغيرين موجودين هنا وهو نايم موجودين هنا، لما اتقلب الهواء ده بقى هنا صغير مش جاي لغايه تحت هنا، صغير هنا. خلاص؟ انت كده لما جيتي وهو نايم عملتي بركشن الضغط جات لك بدري لان الهواء قليل، فوقفت ايدك هنا ما كملتيش للفلان. لما جيتي قلبتي العيان الهواء قليل، الهواء بقى في الفلان مش واصل لايدك هنا، فانت في الاول وهو سوبان كانت ضل، ولما اتقلب برضه لسه ضل، هتقولي دي مش اسايتس دي مات. بينما هنا اسايتس. ليه ما جبتيش الشيفتنج ضلنس؟ لان انت ما وصلتيش للفلان. فهمتيني؟
فلما تبقى كميه الاساس كبيره شويه ما ينفعش حضرتك تقف، ولقيت وقفت بدري ما ينفعش تقف بدري، لازم تكمل ستيل تفلات، لانه لما بيتقلب شويه الهواء الصغيرين بيوصلوا للفلات فبيجوش تحت ايدك اللي وقفت بدري. ممكن لما يقلبوا نعمل استراج على طول. لا يا حبيبي لازم توصل كده، ما ينفعش، لان انت اساسا ما بتشيلش صباع، يعني مش مثلا وهو نايم بوقف واقول له اتقلب وانا صباعي مكانه، ما بشيلش ايدي كده وارجع احطها نازل. يبقى بوصل لقيت ضلمه اكمل اعرف الضلمه فين واكمل لغايه الفلانكس وما اسيبش ايدي واقلبه واستنى واخبط اللي كان ضل بقى ريزونانس ذيس از اتاك. نعم. الهواء ده بتاع الكولر. الهواء ده بتاع الانتستين وبتاع عايز. لا عايز في الهواء لا. نومو بريتونيا بقى ما فيش. طيب لو انا عملت شيفتنج ضلمه، طب فرضنا حضرتك جيت خبطت ريزونانس وصلت للسيمبل مش هو ريزونانس، ما يهمكش. دونت بانيك، حط ايدك ووصل للجنب، وصلت لغايه خالص الفلانس ريزونانس كده وريزونانس كده، مفيش اسايتس بالشيفتنج ضلمه. لكن احلف ان العيان ما عندوش اسايتس، ممكن يكون مينيمال اماونت اللي هي ايه؟ اقل من نص لتر، اقل من 500 مللي. اجيبهم ازاي؟ اجيبهم بطريقه اسمها الني البو بوزيشن. ايه بقى الني البو بوزيشن؟ ده العيان بتاعي، ده السرير وده العيان بتاعي. عيان بيفهم. This is my patient. نايم على السرير. This is the knee elbow position. اوكي؟ حلو اهو مطلع راسه ومبسوط كده. كلكم بتقولوا prayers position. Sorry, it is not prayers position. Prayers position في السجود بنبقى كلنا راسنا لتحت، نبقى عاملين كده. لا it's not like this. لازم حضرتك تبقى parallel للسرير، يعني بطنه دي parallel للسرير. خلاص؟ يبقى عينان هتقول له نام على كوعك وينام على ركبك، يسند على ركبه ويسند بكوعه وراسه لفوق، ما بتبقاش عامله كده. وزي ايه؟ انت اضرب الجمل ايه؟ وهروح جايبه ايدي وحطها فين؟ انت يا ابني في ايه؟ واروح حطها من تحت. يبقى هو نايم كده، ايدي بقى على بطنه من تحت كده كده، واروح مخبطه على ايدي من تحت. لما العيان يبقى نايم وانا ايدي كده من تحتيه على الامبلايكس مكان ما اخبط، وايه اللي فوق ايدي جوه بطن العيان؟ لا ها نورمالي الانتستين، فلازم تبقى ريزن. لو انا عندي مينيمال اماونت بقى زي ما حماده قال لنا فيري سمول اماونت اوف اسايتس وعملت الوضع ده، شويه الميه هيجوا يبقوا ايه؟ في ايدي هنا في الامبلايكس، فلما اخبط هنا الاقيه ده. This is the method how to detect for المينيمال اماونت اوف اسايتس. اسمك ايه؟ ايوه يا عمرو. انت يا عمرو ما شرحتها قبل كده، قلت ايدي كده اهو تحت بطن العيان اهي، بطنه كده وايدي جايه كده وخبط كده. ودي بتتعمل؟ بتتعمل بتتعمل زي ما حاجات كتير بتتعمل. خلاص؟ التراساوند يا ابني ارحمني. زمان لا كان في التراساوند ولا كان في MRI ولا كان في تليفون، بنشخص بايدينا عشان كده اهميه الكلينيك. نمرة 3 بقى، لو انا عندي ماسيف اسايتس او هيوج اماونت اوف اسايتس، هعمل طريقه اسمها ترانسميتد ستريم. ترانسميتد يعني حاجه تو ترانسميت سامثينج، اجي اقول لك ترانسميت مي او بيبر مثلا، يعني ناولني او وصل لي، يبقى ترانسميت يعني يوصل من مكان لمكان. ايه الترانسميتد ستريم؟ لو انا عندي اسايتس ماليه البطن كلها، صعب ان انا اعمل شيفتنج دالنس، بتبقى كميه الهواء قليله قوي واقلب واعمل قليله، فاروح اعمل حاجه اسمها ترانسميتد ستريم. I want to ask the patient، اقول له يا حماده من فضلك حط لي ايدك على بطنك كده. هيحط ايده على بطنه كده وانا عندي ايدتين، ايد هحطها لازقه في الجلد كده، والايد الثانيه هعمل بيها موجه، هخبط على الجلد كده، يبقى الايد دي ايا كان، ممكن احط ايدي كده او كده، والثانيه عشان تشوفوا هعمل كده. ليه؟ عشان بطنه مليانه ميه، انا بعمل كده على انيشيت الويف انسايد الابدن. لو انت عندك بالونه جلد او مليانه ميه
وتروح خابط كده، هيبقى في ويف جوه في الميه، هو ده اللي انا عايزه اعمله.